La veille. سلام حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا راني ça va الحمد لله، راني فرحانة بزاف كي راني نحط لكم الفيديو هذا، وثاني راني فرحانة بصاحبتي اللي جابت الباك بعد معاناة اللي ما عندي ما نحكي لكم. الف مبروك تاني بنت خالتي تاني دات، والف مبروك المتابعين تاعي اللي داو تاني، parce que مالفين تكومونتيو لي تقولي لي دعي لنا منا، ماذا بيا تفرحوني اليوم تكومونتيو لي تقولي بلي دينا باه نبارك لكم. اعذروني parce que ني شوية مريضه، على بالكم مع ال climatiseur اني مغلوقه، راني نحاول ندير لكم في المونتاج تاع الفيديوهات كامل. هنايا في ميلا ولا بالك في الشرق الجزائري بكل كيسمعوا باللي كاين نجاح ولا كاينه اي حاجة هكا تاع فرحه، نوضوا طول نديروا الغرايف. هذه حاجة يسمى شغل كيما كنت صغيرة هكا حنايا في الافراح تاعنا منا ثاني، هادو هما اللي نبعثوا للجيران ولا اللي يجيو يباركونا، نمدوا لهم كيديو الباروك في يديهم اللي هو الغرايف. كاين ثاني دركا شتم عادو يوليو يجيبوا ميلفاي ولا ما يحبوش يقلقوا روحهم، بصح انا نشتي هادو التقاليد اللي مازالوا في الديار تاعنا بكل. لهنا خالتي راهي دير لها في الغرايف، راني شتم بالكم بزاف فرحانين بها. كما يقولوا شغل الفرحة تاع الصغيرة تاع الدار تجي مبدله بزاف. ولهنا اختها الكبيرة راهي توجد في الصينية تاع الكاطو منا اللي يجيو يباركوا لها كل شيء. انا هذه بعد مور ما خرجت النتائج وقيله العشية ولا هي في العشية هذه، parce que الصباح ما رحتش عندها صراحة، ما نطش حتى نط جبية 10:30 ولا لقيتها مخليت لي message قالت لي ماني نجحت. على بالكم ما تصوروش الشعور تاعي كي شفت ال message هذاك من عندها. انا كنت من قبل قلت لها بالك اني ما نوضش بكري، الا كان كش ما كاين ولا عيطي نوضيني. شفتو كي نضت هزيت التليفون وما لقيتش l'appel تاعها، ما عرفت بانت لي، قلت بالك ما داتش وما حبيتش تعيط ولا. ومن بعد كي دخلت الانستغرام لقيتها بعثت لي message هذاك، ما تصوروش قد ما هضرت بالفرحه. من بعد العشية كي جا بابا قلت له طول ديني عندهم، malgré والله اني على بالكم اني قلت لكم اني مريضه مقفولة هكاك وما خليتهاش في قلبها، قلت لازم نروح ونوقف معاها. والحمد لله يعني اللي نجحت وفرحت دارهم، فرحتنا معاها. يعني لا قد ما نقول لكم هالة انسانه تستاهل الفرحة هذه مش رايحين تفهموني، parce que صح شتا كيفاه تعبت، كيفاه شغل فوتت بزاف حوايج، الفرحة هذه ما جاتهاش بالساهل. والبنات اللي ما داوش ما تبرروا لحتى واحد، نتوما على بالكم بروحكم المجهودات اللي قدمتوهم، على بالكم واش درتو واش ما درتوش، على بالكم بلي تعبتوا. واحد ما كان سهر معاكم، وواحد ما كان كي كنتي مريضه، واحد ما كان كي كنتي ما كيش قادرة هكاك وسهرتي تحفظي، mais الله غالب ما ديتيش العام هذا، قدرت تدي العام الجاي بمعدل اللي كنتي حبتيه وديري التخصص اللي كنتي تحلمي به. هكا اسمع وحده ما تتقلق وكلشي بالمكتوب، قادر ربي ما يمدلكش الباك يمدلك حوايج خلاف. المهم حبيت نقول لكم بلي الفيديو هذا راني درته لكم ما بالك 4 دقائق ولا، شاركت معكم الاجواء كيف فوتنا الفرحة. ان شاء الله نتوما الثاني كامل تكونوا ديتو. ما تنساوش تخليو في ال commentaire باه نبارك لكم. الفيديوهات الجاية ان شاء الله ما نبيش est-ce que نقدر نحط لكم ولا ما نقدرش، يعني على حسب صحتي درك لا moral لا والو. مور ما كملنا قهوينا هنا خرجنا شينا في ميجان، شينا flambeau ورجعنا. قالت لي اختي لازمك تكلاكسوني، لازم تقلبي لي الحومه. قلت لها سيدي ما يكون غير خاطرك، انت نجحتي درك اهضري وخليها عليا. شتيت ندير حاله بالزغارات، mais الله غالب عليكم شتو كي تكونوا زدرانين بحلقكم ما قدرتش نزغرت لها، mais هكاك ولا زغرت هكا ساعة ساعة ونخطف لها وحده. المهم كان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، تكون عجبتكم الاجواء. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، تبقاو على خير.